الواحد وحشة الفوضى. واشربي شيئا من الفوضى معي. يومنا بيبتدي لستة حاجات، مشتريات على المكتب في الشغل، واجبات لازم تخلص، نروح البيت العيال وراها حاجات لازم تعملها. كاظم ده عسل، بيقول لها اشربي شيئا من الفوضى معي. نفسي يتعزم عليا يا جماعه بفوضى على حبه عشوائيه، يعني حاجه كده مش بتخطط لها لفتره شويه. احنا حتى لو مش بنلتزم بالنظام اللي احنا حاطينه فاحنا حاسين بالذنب لان احنا ما التزمناش بالنظام. شويه فوضى في نسبه مقبوله، محتاجين نتصالح معاها، نقبل شويه مشاكل تحصل، شويه حاجات تطلع بره السيستم بتاعنا او النظام اللي احنا حاطينه. الطفل بيكتشف الدنيا كده، بيكتشف الدنيا بانه ما يبقاش عنده نظام، هو كده هيعرف مساحته وحدوده. احنا جايين نتكلم عن التلقائيه، البساطه. ينفع اروح الشغل في يوم انا اعمل حاجه في الشغل انا بحبها تلقائي عشوائي وهعمله وانا مستمتعه. الويك اند اللي جاي مش هحط له بلان، مش همشي ورا اللي لازم اعمله زي كل يوم. انا هعمل حاجه جديده تلقائيه مفاجاه بجد ليها متعه. عامله كده زي الملح في الاكل، حله رز الحله قد كده، حط شويه ملح قد كده، بيدوا طعم الاكل كله، حلاوه التلقائيه ومتعه المفاجاه. حط على حياتك شويه ملح، فوضى تلقائيه شويه، ودوق وقول. ما تنساش لو شفت الفيديو تقول لنا رايك، اكتب لنا كومنت، نحب نسمع منكم ونعرف انتوا ايه رايكم في الموضوع ده، وشوف الحاجات التانية اللي بنقدمها وقول لنا رايك يهمنا ودايما نحب نسمع منك.